اخواني، يلاه رجعنا من القهوه. اش بان لكم في هذا الماتش اصاحبي؟ ولكن شوف، باش تعرفوني انا ناضي، قلت لكم الحاج هو اللي غادي يلعب بلاصة حلحال. اللي تبع الحلقة اللي فايته غادي يعرفني شنو قلت فيها، ولكن ماشي مشكل. فرنسا هادي، لكن كنفكر واحد اللعيبة دابا، ال coaching منين كيخرج المغاربه؟ مثلا ال coach الا بغى يولي مدرب مثلا، منين كيقرا؟ كيقرا بالفرنسي، وانت باغي تربح دوك اللي قراوك. يمكنش اصاحبي. دابا شتي من هنا القرن يبقاو ديما يربحونا. سمحوا لي على شعري مخربق، فهمتي؟ وانما راك خسرتي مع فرنسا، فهمتي؟ خسرتي مع فرنسا صاحبي، ودغيا كيوصلوا للكورة، دغيا كيوصلوا للكور، كيوصلوا للكور بواحد جزء من الثانيه. ما يمكنش نقول لك لعب شي واحد دابا من غير بونو. بونو هو اللي لعب، كون ما كانش بونو كنا غادي نهزوه بواحد 6 بالرجوله، فهمتي؟ راه المغاربه اللي مفرجين بالعقل عارفين راسهم خاسرين من ديك بيلانتي، من الدقائق الاولى. اخويا، هذا هادشي اللي كاين، وحبذا لو الخدمه، فهمتي؟ الخدمة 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 الخدمه. راك غير في افريقيا، وراه فرنسا خويا تستاهل. باش نجيكم من الاخر، فرنسا تستاهل، فرنسا تستاهل تاهل الدور القادم ان شاء الله. المغرب هذه هي القدرة ديالها، فهمتي؟ هادشي علاش قادين المغاربه. ما عندك ما دير، ما عندك ما دير اخويا. انت كمغربي خصك تفرح بهذا الاداء، وخصك تفرح بانك زيتي غير بجوج، خصك تفرح بانك زيتي غير بجوج قدام فرنسا. نقولها لك انا نيشان، بغياب شادي الرياض واسماعيل الصابري راه ما راه عادي، راه هذا هو المستوى اللي عندك، فهمتي؟ حيتاش انت لاعب بلا احتياط، انت عندك فرقه اللي تدخل، عندك 12 اللي يلعبوا في الاول، صافي. ما تقارنش ليا صاحبي فرنسا بك انت. تخيل دابا هادشي كامل، ودابا بلاتي بلاتي كل لعبوا بالفرقة الثانية كنا نخسروا. غير الفرقة الثانية كنتي تهزو. كنلعبوا ليك غير الفرقة الثانيه، حنا ما ندويوش حنا على مبابي. كون دخل لك الفرقة الثانية كنتي تخسر، حيت الفرقة فرقه مبنية على الصح، فهمتي؟ انت يلاه بديتي كتبعها في المستوى، انت يلاه وصلت توصل ليها، انت واحد 15 عام يلاه يمكن لك تكون فرنسا بحالها ممكن، فهمتي؟ بهذه الاستراتيجية ديال الجامعة الملكية لكرة القدم المغربية لكرة القدم، ممكن توصل لفرنسا من هنا 15 عام، ما غاديش نتعجب الا وصلت ليها، فهمتي؟ والمغرب اخويا بالرجوله، ما هذا الماتش ما تربطنيش، ما تربطنيش، فهمتي؟ ما كنحس ملي بدا الماتش وكنحس بالبيت جاي، فهمتي؟ وكاع الا بقيتي في ال défense والله تيحشيو لك في الدقيقة 80، الدقيقة 80 كنت. والباراغواي الا جينا نشوفو لا هزاتو ب1-0، راه دارت 4 الطوبيسات، هي ما كتهاجمش. الباراغواي لعبوا على الصحة وعلى ال contre-attaque. ما كانوش كيديروا الباراغواي صح، كانوا كيديروا ال contre-attaque بواحد اللاعب نسيت سميتو، راه كيلعب في الدوري الانجليزي، واحد اللاعب باش كيمشيو. انت اخويا كطلع ليا بحكيمي، واش اصاحبي لعب مع البرقتيز اصاحبي، الله يهديك. طلع ليا حكيمي، حكيمي تا هو غا كيدور، ها كيدور حكيمي، ما ومدخل ليا ابو زعيطر اصاحبي، مدخل ليا ابو زعيطر، ابو زعيطر اصاحبي في ال terrain، ابو زعيطر اصاحبي تا هو يدخل، الله يهديك اصاحبي. ها السي وهبي، وا السي وهبي ها كطبز السي وهبي. ما بغيتش نقول شي حاجة اخرى، كيتبعوني. وانتوما كيفاش بلانكم ما كديروا لا abonner لا j'aime لا والو؟ دير اخويا abonner، واحد السيد دار متابعه ولاو عندي جوج وشوية حيده. دير abonner اخويا، دير abonner. واش حنا دابا كنخسروا الويفي على واحد abonné، وداك abonné هو انا؟ والله يهديكم اصاحبي، الله يهديكم، راه حنا اخوه، فهمتي؟ دير abonner باش نشبعوا ضحك، نشبعوا سفرية، نشبعوا، راه كاين الخير من هذاك الكتاب. قلت لكم الاخوان، وراه هذا هو هذا الشيء اللي كيتسنانا اصلا. الحمد لله فاش خسرنا غير بجوج، الحمد لله، فهمتي؟ اما كنت راه كاين حتى هما عاطينهم بالعقل، كيقريو قرايتهم، وفي كل مرة كتلاقى معاهم كيعطوك جوج بيوت باش ما تعيقش، باش ما تعيقش، فهمتي؟ ان شاء الله من هنا 4 سنين تاني يعطوك جوج ولا واحد، فهمتي؟ باش ما تعيقش. كل عام كيعطوك جوج كتمشي، فهمتي؟ ما ربحينكش ب score وعاوتاني ماشي ب1-0، فهمتي؟ وجوج، 2-0 حلوة. وخرج سيدي ليك مبابي، دخل داك العزوه اللي كريستال بالاس، خرج ليك سيدي دوي، دخل باركولا، خرج ليك سيدي الوسط. دخل زيمري ولا ما عرفت سميتو، إمري ولا ما عرفت سميتو اخويا، وحالا هو جيرا ليك الماتش اخويا. راه ديشون اخويا، راه ديشون، راه الا جيتي تشوف داكشي اللي في عقلو راه ميكروب اصاحبي، ميكروب. ولكن واحد القضية انا اللي كنشوف صراحه، الماتش ضد اسبانيا اللي جاي، ما شوف ما كنشوف حتى منتخب يحيدها لفرنسا هاد العام بالرجوله، الا لا خرجت الانجليز محال، ولا لا خرجت اسبانيا وكنشوفها حتى هي محال. فرنسا هي المرشحه الاولى، ملي باقي حتى ما بدا المونديال كون غير يعطيوهم الكاس بلا ما يلعبوا، والله الا داوي معاك بلا ما يلعبوا. وتا البرازيل ما عرفت انا علاش ما كون كانت معوله هاد التقصه كون غير صاحبي دازت هي الثانية، بعدا حتى تمشي الجهة ديالنا والتقصات راه جات معاها، فهمتي؟ وحنا اخويا نمشيو لديك الجهة تما مبرده القضيه تما مبرده، تلعب مع المكسيك، تلعب اسيدي مع النرويج، تلعب اسيدي مع الانجليز. واش الانجليز تقارنها ليا مع اسبانيا ولا تقارنها ليا مع البرتغال البرقتيز ولا تقارنها ليا مع فرنسا؟ ما غاديش تقارنوا صاحبي، ما يمكنش. واش تقارن لي انا مصر الارجنتين؟ الارجنتين خاريه، الارجنتين هذا العام انا كنقولها لهم ميسي البولكا، واخا انا معاك بظهري قالب وقالب، واخا ما قلت والو في هذه اللقطه، وانما انا معاه، انا معاك اخويا ميسي، انا معاك اخويا ميسي باش، ولكن هاد التقصى فهمتي، هاد التقصى انت نقول هاد الكاس بحوزه فرنسا ان شاء الله، واخا ما بغيتهمش والله الا خير ليا في اسبانيا وماشي خير ليا في فرنسا. علاش لا دات عاوتاني فرنسا كاس العالم؟ الجامع يسكت الرياليين، بومبابي الكره الذهبيه، ديمبيلي الكره الذهبيه، اوليسي مسكين ما غاديش يذكروه. راه هاد العالم راه كاع المحاولات كيجيو من اوليسي، باش تكون هادي في راسكم. اوليسي هو النقطة المضيئة اللي في المنتخب الفرنسي، والله الا داوي معاكم. ديمبيلي ها كيطبز، ديمبيلي ها كيطبز، ديمبيلي مبابي تا ها كيطبز. هادشي اللي كاين الاخوان. المهم هذا ما هو، فهمتي؟ الحمد لله فاش خسرنا غير ب2-0، هذا هو الملخص ديالي. والحمد لله فاش دار السي وهبي بالفكرة ديالي، مزراوي يلعبوا في بلاصة حلحال، حيت كون كنلعب بحال حال كنا نهزو بواحد 5 ولا 6-0. انا كنقول لكم اللي كاين واللي كتشوف عيني، فهمتي؟ وصراحة كنشوف هذه هي التشكيلة الانسب للمنتخب الوطني، وراه المنتخب الوطني لعب المجهودات ديالو، دار داكشي اللي عليه، فهمتي؟ او هادشي اللي كاين، هادشي اللي كان الاخوان. والمنتخب الفرنسي حتى هو راه هو الكو، فهمتي؟ دخل من البديه، ما بغاش يتصرف، فهمتي؟ دخل من البديه على هدف بانه خصو يماركي من الاول، فهمتي؟ دخل باش يماركي، هادشي اللي دار، ما بغاش يدير الغلط ديال هولندا. واخويا من حقهم، فهمتي؟ من حقهم دخلوا على اساس يربحوا من الاول. الاخوان وهذا ما كان، وتحياتي. المهم j'aime، commentaire، الله يرحم لكم الوالدين، commentaire و abonner. يلا تحياتي الاخوان، الى الفيديو القادم. وقولوا لي علاش غندويو الفيديو الجاي، صافي دويو لي، قولوا لي انتم ما كديروا لا commentaire، ما كديروا لا abonner، كيديروا j'aime صراحة الحلاوه. المهم الاخوان هادشي اللي كاين. انا راه يلاه جيت من القهوه، يلاه جيت من القهوة وقلت نتفكركم، قلت نحط فيديو للاخوان. يلا adiós adiós amigos، حتى الفيديو القادم. راه كل نهار فيديو ان شاء الله، هادشي الا كان عندي الجهد، الا كان عندي الجهد كل نهار فيديو، الا ما كانش عندي الجهد كل اللي قال الله، فهمتي؟ على حسب عقلي وشنو باغي. يلا تحياتي الاخوان وشكرا لكم بزاف، وتهلاو ليه فراسكم وما تقلقوش، ما تقلقوش وسيروا تعشاو. راه انا هادشي غنحطو لكم حتى الغدا، هادشي غنحطو لكم حتى الغدا الاخوان، ماشي دابا حيت ما عنديش جهد. يلا تحياتي الاخوان، وراكم تما، راكم تما الاخوان، بسلامه.